Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. صحة فطركم. جيتكم ب une nouvelle vidéo. مازلنا مع سلسلة العيد، mais هاد الخطرة ديتكم الباجرح. Au début بدينا بازار حمزه، après خرجنا لبرا. نبدا لكم بهاد le premier magasin اللي جاي في deuxième étage. راهو يفرغ كاع السلعة تاعو يا البنات à demi-prix، راهو داير moins 50%. نبداو على بركة الله ونخليكم تشوفوا واش عنده. هاد العام حوايج الدراري راهم بكثرة، راهم بقوة par rapport حوايج تاع البنات. اللي عندها غير دراري تهنات، ما حاش دوري وتحوسي بزاف puisque كاين beaucoup de choix. وانتم شريتوا لولادكم ولا مازال؟ اللي شرات تقولنا في les commentaires منين شرات لهم. كنت تسمعوا les enfants دايرين الحالة، شري لي هادي وما تشريليش هادي وني حابة ديك la couleur، يا عمري ما شاء الله. خليت لكم الصوت بالعاني باش تعيشوا الاجواء. ربي يرزق كل محروم ان شاء الله. بازار حمزة هاد الايامات يا البنات راهو معمر مطرطق، ما قدرتش كاع نصور لكم كيما كي كنت حابة. Les enfants راهم en vacances كاع، donc كاع les mamans يبروفيتيو l'occasion باش يجوا. Donc je vous conseille ما تجوش في le week-end، ارواحوا في les jours de semaine، هكا ما تلقاوش بزاف ناس. شوفي هادو، لا شوفي واش قلت لها، هادي وتزيد لها كاس السروال. هادي تزيد لها كاس السروال كيما تحبي، كاس السروال كيما تحبي. 8 هادي واحد ديال مزيان. هادي تاع البردالة. صح هكا à la mode ديما. هاد العام خرجوا هاد سراول pattes d'éléphant، تحبوهم؟ انا ما نحبهمش يا البنات. وانا sincèrement نحب نلبس هكا لطفله صغيرة une jupe ولا une robe هكا شويبه. كاين بزاف بنات سقساوني في la vidéo اللي فاتت est-ce que نلقاو حوايج تاع les jeunes filles. Bah oui، هنا في بازار حمزة تلقاو حوايج تاع العيد pour les jeunes filles. وقلت لكم هاد العام pour les garçons كاين عفايس ما شاء الله، الله يبارك، grave شابين. C'est juste انا كي رحت كان كاين بزاف الغاشيه البنات وما قدرتش نصور لكم bien، sinon اللي تروح كاين trop de magasins ما قدرتش نصور لكم فيهم puisque y avait trop de monde. وهنا شديت لكم شوية في برا، اللي ما حبش تشري من البازار تلقاها كعفايس اللي هم حاطين على البرا تاع البازار. هادو اللي حنوريهم لكم دوكا يا البنات جايين كاع hors bazar. Les jeunes filles اللي شرات حوايج تكتب لنا في les commentaires واش شرات، منين شرات. انا قلت بالك نهبط تاني centre commercial تاع باب زوار، peut-être je vais trouver des trucs. اذا رحت حندير لكم une vidéo هكا، je vais partager avec vous واش حنلقى. Restez branchées البنات. هنا هذا عجبوني، عنده هاد les chemises جايين باردين وال tissu تاعهم شباب، ماشي هادوك اللي يسخنوا et tout ça، même pour la vie de tous les jours هايلين. وهنا عاود وليت حتى البازار باش نفيلمي لكم شويه ونوري لكم الجبب تاع العيد اللي حطوهم هكا. ما نسيت حتى واحد، les enfants راني وريت لكم ونسا راني وريت لكم. كاين بزاف اللي في la dernière vidéo قالوا لي ورينا جبب العيد، donc اليوم درت لكم بخاطركم. Concernant جبب العيد في بازار حمزه، كاين بزاف اللي راهم دايرين des promos، راهم منقصين بزاف في les prix. وهادو مع البنات هم حاطينهم على برا en face الدخلة تاع بازار حمزه. وهادو جايين من جهة الاخرى تاع باجاره. انتو كي تجوا لباجاره قعدوا، كي تخرجوا من البازار قعدوا غير تمشوا تلقاو على البرا، هم حاطين بزاف les choix و les modèles. كي تروحوا تشوفوا بعينيكم. كيما انا قلت لكم البنات، y avait trop de monde، ما قدرتش نصور كيما حبيت. هكا البنات نكونوا لحقنا la fin de notre vidéo. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم، وصحة فطوركم، صحة سحوركم. On se retrouve dans une nouvelle vidéo ان شاء الله. تهلاو لي في روحكم. N'oubliez pas de mettre un j'aime et s'abonner à ma chaîne. مرحبا بكم كاملين.